تفضل اخي. السلام عليكم. وعليكم السلام. مشبه عليك. اني حميد وانت فوزي مو؟ بالضبط. يا هلا باخ حميد. يا اهلا وسهلا. شلون الصحة؟ الحمد لله. شلون عافيتك؟ شلونك عيني؟ الله يخليك. استريح عيني، استريح استريح. اشكرك استريح. اشكرك اشكرك. الله بالخير. الله بالخير. تشرب؟ بس مي. لا لا لا، لازم تشرب شيء، شاي بارد قهوة. شاي. تعال يا ولد، تعال. نعم استاذ. جيب لنا شايين ومي بالعجل. صار. يلا. الله بالخير. الله بالخير. اهلا. الله بالخير. اقول حضرتك مو كنت تشتغل ببدالة الدورة؟ بلي؟ وكنت ملاحظ. لا يا ولد فوزي، كنت عامل. بالضبط، كانوا يسموك حميد قاصوصة. قاصوصة، اتذكر كل زين. كنت تقطع الوايرات تقصقصهن وبعدين ينطوك بخشيش وترجع الوايرات. بلي. والى ان اجى رياض المفتش اللي ما يخاف الله وحالوني محكمة وانحكمت 10 سنين. حلو. وكلها قضيتها بالسجن؟ لا، شمن العفو طلعت. حرامات. ايش تقصد؟ طلعت. عبالي. يعني وسهلا. ايش؟ شرب شايك عيني؟ شلونك فوزي؟ والله الحمد لله بخير. قول ايش رايد؟ والله انا جاي ادور على بداله. تريدها جديدة بالباكيت لو نص ونص لو سكراب؟ لا، يريدها بداله يعني مثل مالتنا مال الدائرة. ما يخالف، تاخذ لك فرع على السكراب كل شيء تلقى. يعني هناك يم الديك؟ هاي بدالتنا. لك هاي جابها هنا. نعلى على والديكم. الا رجعك مثل ما كنتي. ايش خالين بيها؟ الله لا يوفقكم ان شاء الله. بدالتي ولقيتها. بالخير عليك، بعد شو تريد؟ بس حميد يراد لها تعب. اكو ناس تقدر العتيق يعتبروه عنتيكه. ايش قد انطيك؟ يا بجيب 100,000 وخذها. ابو قاصوصه اذكر الله. جيب 50 وخذها عاليك. اني عندي 20، تاخذهن لو اروح؟ مستحيل اخليك تزعل فوزي. جيب 20 وخذها وشايف الف خير. هاي هاي صدق لو قال الشاعر اكو ناس ما تتطور. تشاهدونه حصريا على 1001.